Amis auditeurs de Radio 1, bonjour. Très heureux de vous retrouver encore une fois en compagnie de mon ami, ma collègue Amira Boujma. في حصة تاعكم ما رانا ساكتين في عدد جديد. مرحبا بك يا أميرة. مرحبا بك انيس ومرحبا بكم كاع اللي راكم تشوفوا فينا. On est le mardi 4 mai على ما أظن, oui, on est un peu déboussolé, on a passé presque toute la journée au commissariat مع non, ok, dans وحدي, j'étais tout seul. Pourquoi tu veux pas que je... Ok, d'accord. Ben voilà, quelques heures dans le commissariat du 3e à Alger. Zaki Hannache vient d'être arrêté, je pense, d'après quelques collègues. Le Hirak des étudiants d'aujourd'hui n'a pas eu lieu, la manifestation a été avortée. Voilà, bienvenue dans votre émission ما رانا ساكتين, bienvenue en Algérie. مرحبا بكم إلا كنتوا تشوفوا فينا ailleurs, مرحبا بكم aussi. Aujourd'hui, nous allons parler du variant indien qui inquiète beaucoup de, enfin qui inquiète tout le monde. خاصة أنه الخبر أحدث ضجة البارح في مواقع التواصل الاجتماعي والناس قاعد تسألت كيفاش دخلت هذه السلالة الهندية بما أنه l'Institut Pasteur، عفوا، معهد باستور قال أنه كاين تسجيل لسلالات مؤكدة من النسخة الهندية في بلادنا. وكذلك وزير الصحة عبد الرحمن بن بوزيد قال أن الإصابات السلالة الهندية التي سجلت بالجزائر مصدرها مواطن هندي دخل البلاد سابقا وهو مصاب بفيروس كورونا. Voilà, l'Institut Pasteur كيما كتقول أميرة d'Algérie a indiqué hier lundi 3 mai dans un communiqué que six cas du variant indien du coup ont été détectés pour la première fois en Algérie. Ils sont localisés dans la wilaya de Tipaza. L'IPA indique par ailleurs que ce variant détecté en Algérie est de sous-type 2 qui comporte des différences par rapport aux mutants hybrides circulant actuellement en Inde. Je ne sais absolument pas ce que cela veut dire. C'est pour cela qu'on va essayer d'avoir des médecins avec nous aujourd'hui pour qu'ils nous expliquent un peu les tenants et aboutissants de tout ça, de cette nouvelle histoire. On sait juste que le virus mute, يصرا فيه طفرات وراثية لكي يقاوم بطريقة يعني أنجع وأقوى المناعة الجماعية ربما. Donc voilà, ce virus n'arrête pas de se réinventer, si on peut dire ça comme ça. Le variant est classé par l'OMS comme variant à suivre après les variants dits préoccupants, à savoir les variants britanniques, sud-africains et brésiliens, ajoute encore l'Institut. Pour ce qui est des bilans des autres variants, il est signalé que 37 nouveaux cas du variant britannique ont été détectés cette semaine. Alger vient toujours en tête avec 23 cas. Les autres sont Blida 5 cas, Béjaïa 3 cas, Constantine avec un seul cas, comme Médéa aussi, Mila et Msila qui a quant à elle connu 3 cas. Par contre, aucun cas de variant nigérian n'a été détecté durant la même période, mais voilà, on va سوف نخصص الحديث على هذه الطفرة الهندية parce que l'Inde يعني vit des moments extrêmement difficiles. L'Inde qui a enregistré ce mois-ci la plus forte augmentation du monde d'infections liées au coronavirus. Les scientifiques étudient ce qui a conduit à une poussée inattendue et en particulier si un variant de nouveau coronavirus a été détecté, qui a été détecté, pardon, pour la première fois en Inde, est à blâmer. Le variant nommé B1 617 a été signalé dans 18 pays, dans le Maroc aussi, ce qui suscite, pardon, des inquiétudes à l'échelle mondiale. Donc voilà, 07 70 77 66 98. Dites-nous, est-ce que, يعني, ce que vous pensez de ça? L'inquiétude est vraiment grandissante. On le sent même dehors. يعني même, voilà, les citoyens parlent tous de ça. Et je ne sais pas de ton côté, Amira, est-ce que الدين ناصر كاين يقول تخوف؟ الدين ناصر يقول متى ومن أين دخلت هذه السلالة وكل الحدود مغلقة. كانت هذه هي Voilà. التساؤلات التي طرحت بشدة البارح في مواقع التواصل الاجتماعي بعد ما قال وزير الصحة أنه هذا الفيروس أو هذه الطفرة يعني مصدرها مواطن هندي دخل البلاد. الكل تساءل لأنه الحدود لحد الآن مغلقة، يعني من وين دخلت هذه السلالة أو الطفرة الهندية الخطيرة؟ هل أنتم راكم متخوفين من دخول الجزائر إلى أزمة صحية يعني اللي ما عهدناهاش، اللي ما عرفناهاش من قبل، بما أنه ما يحدث الآن في الهند بسبب هذه الطفرة سريعة الانتشار يعني كارثة؟ عدد الحالات أو يتراوح بين 300 ألف حالة في 24 ساعة تسجل في هذا البلد اللي يعرف ولا صاحب أكثر من مليار و400 نسمة، 400 ألف نسمة. 07 70 77 66 98. On va marquer une petite pause musicale. نعاودو نولي لكم. On est de retour sur le plateau de Radio M pour parler des variants du coronavirus, plus spécifiquement du variant indien qui inquiète beaucoup les frontières marocaines. Officiellement, qui voyage, شكون ناوي voyager, شكون ناوي يطير, شكون ناوي يدخل ويخرج بالطيارات, on ne sait pas. C'est la question qui se pose sans cesse sur les réseaux sociaux. ومعنا مكالمة هاتفية, on a un docteur et c'est génial d'avoir un docteur pour parler de ce sujet. Merci beaucoup d'être avec nous, docteur. يعطيك الصحة. السلام عليكم، يعطيكم الصحة. وعليكم السلام. Merci d'être avec nous. On sait que votre temps est précieux, donc on va pas ما نشدوكش بزاف, pardon. Docteur, vu qu'il y a une multitude, يعني moult variants, est-ce que au final il ne s'agit plus du même virus? Non, pas du tout. لا لا، هذه يعني نظريه خاطئه. الفيروس عطاك الفيروسات معروفين بالطفرات الوراثيه تاعهم المتواصله والمستمره. وهذا الشيء هذا معروف من قديم، خاصه عندما يكون le virus actif, c'est-à-dire il se transmet d'un organisme à un autre، باش ما نقولوش un être humain, parce que كاين les virus اللي يروحوا يتوشيو الحيوانات ويتغيروا. كورونا مثلا كان يتوشي الحيوانات اكثر من الانسان، حتى السنوات الاخيره وين تحدث له طفرات وين قدر ياثر على الانسان، يعني ما كان يدير له حتى شيء. حددت له طفرات ولا داروا له طفرات، ما على بالناش. لا لا، عادة طفرات تكون تلقائية، يعني c'est une forme de résistance للطبيعة. D'accord. Non, mais c'était un clin d'œil au laboratoire de type 3 هذاك تاع Wuhan, du coup. يعني les théories du complot disent que voilà, il a été créé là. Le début كامل هذه نظريه على كل حال. ما لحد الان le dernier rapport تاعها قال لك y a aucune preuve اللي ça a été manipulé, au contraire, ça a été négligé peut-être, oui. إن اهمال من عند السلطات الصينيه، هذه حقيقه. بصح manipulé هذه ما تبقى بعيده شويه على الواقع. صحيح، اهمال كبير، يعني في ال marché هذاك y avait يعني كان وسخ كبير. نعم، ويعني هذا le variant indien qui inquiète beaucoup، اللي يقلق بزاف ناس، est-ce que يعني عم يقولوا كلام، يقولوا باللي y a plus de pharyngée، ما نقدروش même pas, on détecte même plus يعني au niveau de يعني في الرقبه، ولا il attaque directement les poumons. Est-ce que c'est vrai? Quel est le vrai du faux, en fait? Rapide, يقولوا oui. Cliniquement, قال لك il y a un passage rapide du tractus respiratoire supérieur ولا الانف والحنجره. هذا لا يعني انه ما نقدروش نديتكتيوها. اذا كان انسان يعني في بدايه الاعراض يروح يقدم نفسه ويشخص نفسه، راح يكون كاين يعني نتيجه. هي في الحق يعني هذا le variant ولا هذه السلاله اللي سماوها الهنديه ما ظهرتش غير اليوم، باش نهضروا مليح. ظهرت في 2020، نعم. الناس الحقيقه هي في اواخر اكتوبر 2020. 20 à Nagapur, dans l'état de Maharashtra, dans le centre de l'Inde. ظهرت تماك، قاموا بالدراسه نتاعها ولقاو عندها طفرتين، والطفرتين هذو في جوج نعرفوهم déjà. طفره واحده فيهم في ال variant ولا في ال souche، يعني السلاله الانجليزيه، والثانيه ظهرت في السلاله البرازيليه على ما اظن. الجديد هو انه ظهرت طفرتين ولا double mutation في فيروس واحد، على ذاك سماوه فيروس الطفرتين. D'accord, ok, très bien. Ça, c'est une. D'accord, ok. Bon, y a aucune preuve jusqu'à maintenant، ما عندناش دليل واضح باللي هذا الفيروس اخطر من السلالات الاخرى. عندنا فقط واش يحدث في الهند حاليا، يعني انتشار كبير جدا للفيروس. كما تعرفوا les circonstances ولا الوقائع تاع الهند، الهند راهي جازت يعني شهر هذا اللي جاز بواحد حفلات عباده هندوسيه وتقاليد وعبادات، وين يكون تجمع كبير تاع السكان، والهند اصلا يعني في عدد كبير تاع السكان، بالاضافه الى تنظيم انتخابات. على ذاك اللي حملت l'OMS السلطات الهنديه بالمسؤوليه. هذا راح يرجع للواقع نتاعنا اللي ربما بيهديهم ويأجلون هذه الانتخابات، لانه والفتره غير مواتيه تماما. احنا نقولوا انه اي تجمعات داخل القاعات، نأكد داخل القاعات. هو اكثر خطوره. يعني عدنان، ما كاش غير هذه التجمعات. لما نشوفوا المحلات والاسواق اللي راهي تفتح، انا يعني شفت personnellement المحلات، يعني منذ اشهر الناس راهي تدخل داخل، يعني يكون تجمع كبير داخل المحلات اللي هي فضاءات صغيره ومغلقه، وين خلاص ما كاين حتى اللي ما يلبسوش les bavettes، يعني كاين تهاون كبير من طرف المواطنين. فعلا، انا حقيقه انا حاليا يعني كنت يعني مريت بالاسواق وشفت انه الوضع يعني لا يدعو الى الارتياح. عاده قلت لكم يعني التجمع داخل القاعات هو الاخطر. لما يكون كاين اجراءات اللي تمنع عدد كبير من الناس باش يدخلوا المحلات، ولا على الاقل هذه الفتره تاع العيد باش الناس هي تحترم التدابير، هذا يعاون باش éviter الاخر. وحنا لازم نعرفوا بلي الشعب الجزائري وكاع المجتمعات الاسلاميه، اواخر هذا رمضان يكون كاين حمى تاع الشراء، سواء بالنسبه لالبسه العيد ولا كذلك بالنسبه للمواد تاع الحلويات الى اخره. لازم احتياطاتنا ناخذوها حاليا. بانه هذا الفيروس هذا اللي راهو يخيف كثيرا، انا بالنسبه لي هو سلاله مازال ما تاكدناش من الخطوره تاعها. قلت لك في الهند يعني كان كاين ظروف اللي واتات الانتشار تاع الفيروس. est-ce que السبب هو هاد الطفرتين ولا السبب واش كان كاين في الهند؟ هذه لازم تقام دراسات، والدراسات يعني الاحصائيه ولا l'épidémiologique راهي en cours، يعني مازال ما وصلتش النتيجه. اخر سؤال دكتور عدنان قبل ما ننهيو الاتصال، انت على المستوى تاع وين راك تعمل، على مستوى المكان راك تعمل به، est-ce que راك تسجل هاد الايامات حالات كورونا؟ طبعا احنا لم نتوقف عن تسجيل حالات الكورونا منذ بدايه الوباء، يعني توقفت الاعداد الهائله، طاح صح، يعني نقصت ارقام فعلا، بصح دائما كاين اعداد يا لو كان واحد اثنين. هل كاين موجه؟ لا، الحمد لله، jusqu'à maintenant في المنطقه اللي نخدم فيها، انا نخدم في منطقه داخليه، ماهيش ولايه كبيره على كل حال، وبالتالي اي منطقه عندنا؟ الموجه اللي كنا نخافوا منها ولا عندنا اعداد زادوا زياده. اي منطقه عندنا؟ تقدر تقول لنا المنطقه؟ منطقه يعني ضواحي العاصمه، البليده، عين. D'accord. واللقاح استاذ طبيب عدنان، pardon. الحالات ما زادوش بزاف. مديه، شلف، يعني ما زادوش كما كانوا. عندي زملاء تاعي partout، ولكن كاين عدد يعني كما نقولوا تاع les consultants، عدد الناس اللي يجيو الاعراض تاع كورونا. بالنسبه لفتره février mars كاين زياده شويه، وهذا امر طبيعي لانه رمضان كاين سهرات، كاين خرجات، كاين، فهمتي كيفاش؟ كاين انتخابات جايين كما قلت، ولو كان يعني si on se base sur les élections passées تاع le référendum، elles vont يعني حيديروهم الانتخابات الجايين، donc لازم الحذر ثم الحذر ثم الحذر. اخر سؤال عندنا، على بالي قالت لك اميره كان اخر سؤال. انا حاب نطرح لك سؤال على le vaccin، يعني est-ce que نتوما درتوا ال vaccin و est-ce que يعني راكم ديروا فيه، يعني اعوان le paramédical، le médical، يعني est-ce que راكم ديروا ال vaccin؟ vaccin jusqu'à maintenant حنا في الجزائر رانا في تاخر كبير جدا. عندنا تاع vaccination déjà اوليه، هذه اولا. ثانيا، بالنسبه le variant هذا، كما قلت لك ما عندناش دليل باللي ي résiste au vaccin. حقيقه، والطفره من الطفرتين هذوك، وهي الطفره البرازيليه، تنقص في فعاليه اللقاح، بصح ما تمنحش الفعاليه كامل. يعني تما لازم نديروا يعني اللقاح ونقعدوا صابرين، parce que هاد l'histoire راهي غامضه، يعني يقعد كاين غموض كبير يعني. اه، وبالتالي يبقى دائما ال vaccin دائما تبقى مطلوبه ولازم نكملوا فيها، نعم. شكرا جزيلا الحكيم. لا، يعطيك الصحه اخويا العزيز. بارك الله فيك. السلامه، صحه فطورك. صحه فطورك ومع السلامه، وشكرا جزيلا على الوقت تاعك. 07 70 77 66 98. On va marquer une petite pause musicale، نعاودوا نقولوا لكم. عبد الناصر Bouhou يقول لنا: jusqu'à présent, je pense qu'on est le pays le moins touché par le Covid-19 et le moins touché de toute la planète. Bah, ok, je vais pas faire de commentaires sur ça. Le variant indien B1617, plus communément appelé le variant indien. Indien, voilà, a été détecté pour la première fois en octobre 2020 كما كنا نقولوا à Nagapur dans l'état de Maharashtra au centre de l'Inde. Depuis son apparition, il a provoqué plus de 200 000 décès dans le pays, يعني en Inde, et s'est répandu dans tous les continents. Le variant contient deux mutations كما كان يقولنا الطبيب اللي كان معنا ومشكور على ذلك، deux mutations clés de la partie externe de la يعني molécule spike اللي كنا هضرنا عليها تاني هنايا dans cette émission du virus SARS-CoV-2 qui se fixe aux cellules humaines, a déclaré le virologue indien Shahid Jamal. L'OMS l'a décrit comme un variant d'intérêt suggérant qu'il pourrait avoir des mutations qui le rendraient plus transmissible. معنا مكالمة هاتفية. Hello. شكون معنا؟ رياض من الجزائر العاصمة. مرحبا أهلاً بك. رياض. رياض. واش راكم، لاباس؟ وش راك، لاباس رياض؟ والله impeccable الحمد لله. عيطت لكم انا pour un témoignage. تفضل رياض. تفضل رياض. Merci beaucoup. في سطيف في انرنت كاين la centrale électrique à cycle combiné اللي راهم حاكمينها les Sud-Coréens. D'une source fiable, كاين des vols vraiment réguliers en provenance de la Corée du Sud تاع الخدامين تاع les expatriés et n'ont aucun contrôle، ما يجوا ب test PCR، ما يديروا حتى confinement، راهم ils sont libres de leur mouvement. Donc c'est un petit peu pour ça, je pense que c'est dans la même dynamique اللي يدخل الفيروس هذايا. Bien sûr. Voilà. On sait que voilà, il y a des vols qui se font, il y a des voilà, on le sait, hein, il y a des avions qui sont يعني, complets. Donc voilà, mais on n'a pas l'information exacte, qui voyage, pourquoi. Donc voilà, on ne peut pas donner ces informations-là, même si on le sait. Et merci pour cette Pour ce information, témoignage, pour ce Riyad, oui. témoignage, Riyad. Voilà, c'est très important que les gens يعني, sachent ce qui se passe parce que voilà, كامل الناس راهي حايرة يعني un variant indien منين جا alors que tout est fermé. Tout est يعطيك الصحة. Oui. في رايك رياض، في هذه الحالة هل لازم، بما أنه كاين عمال يروحوا ويجوا إما صينيين ولا Des étrangers en plus, les des Algériens étrangers. مش قادرين Est-ce que لازم يvoyagent. نكملوا، برأيك أنت est-ce que لازم الحدود تكمل مغلقة ولا في هذه الحالة تفتح الحدود و بما أنه الناس هي تدخل وتخرج؟ لا، تكمل مغلقه، ما كان حتى مشكل. Par contre لازم يديروا une procédure كيما partout dans le monde. كاين un plan de confinement يديروه، كاين des tests PCR يديروه، كاين un filtre qui se met en place et surtout ما تغلقش على بلادك، ما تخليش الناس يخرجوا. Exactement, c'est ça. حتى معنى pour moi. يعني بأي حق يعني des étrangers عندهم ils sont libres de leur mouvement كما تقول، وكاين des Algériens qui ne peuvent même pas quitter le territoire, qui sont détenteurs de visa يعني long séjour، يروحوا ما يولوش. يروحوا ما يولوش. يعني حياتهم، عندهم حياتهم، ils sont en train de rater leur vie carrément et voilà, ils voyagent pas alors que d'autres يدخلوا ويخرجوا كما يحبوا. Ça, c'est vraiment injuste يعني. C'est injuste, c'est frustrant, d'autant que راك تشوف بلي ها ça a servi strictement à rien puisque variant راهو لهنايا. Oui. Voilà. Merci رياض. يعطيك يعطيك الصحة رياض. الصحة. يعيشك. صحة فطوركم ومع السلامة، بقاو على خير. Merci de nous suivre، يعطيكم الصحة كاملة كنتوا تبعوا فينا que ce soit à travers le téléphone ولا sur le live Facebook. يعطيكم الصحة. 07 70 77 66 98. Une autre pause musicale avant باش راهي ساعتي avant de nous quitter dans pas très 42 longtemps. دقيقة، قعدوا لنا دقائق قليلة قبل نهاية عدد اليوم. دقائق. نعود نولوا معكم في مرانا الساكتين لكي نستقبل مكالماتكم الهاتفية الأخيرة لنهار اليوم. معنا محمود يوسفي من كندا. مرحبا بكم، bonjour, salut, hello. محمود يوسفي، أهلا محمود. Oui، السلام عليكم. وعليكم السلام سلام. ورحمة الله. صحة رمضانكم ونشكركم على الحصة هذه واللي حبيتوا تسمعوا للمعاناة تاع الشعب. انا حبيت نقسم معكم يسلمك. الراي ديالي، ماشي كدكتور في الامراض المعديه، ولكن نمد رايي كمواطن جنسيه جزائريه. ماش تفضل. تمد رايك كدكتور، بصح انت دكتور يعني في الامراض المعدية. لا لا، انا ماشي دكتور. اه d'accord. ماشي دكتور، انا حبيت نمد رايي D'accord, ok. كمواطن جزائري ماشي كدكتور. Très bien, super, excellent. تفضل. حبيت برك نحكي نقول لكم عن المشكل مثلا كي مدخل هذا le variant. شوف، باختصار شديد، هاد le variant, c'est tout à fait normal انه يدخل الجزائر. وعلاش؟ Parce que الحدود تاع الجزائر كي غلقوها يعني الحكومه تاع الجزائر من غلقتها ما غلقتهاش comme il le faut. غلقتها كيما راهم comme ils le font maintenant, c'est-à-dire ماهمش غالقينها comme il faut. تاع الجزائر ماذا بيه يغلق. الحدود، بصح يغلقها بالطريقة الصحيحه، يغلقها comme il faut، c'est-à-dire ما تقدرش تدخل ال touristes للجزائر. C'est tout à fait normal parce que راك حاب تحمي البلاد ديالك. شي حاجة عادي. حاجة عاديه، وما نقدروش نخلو. وعلاش نديروا autorisation de sortie؟ C'est-à-dire الا انت راك خارج باش تروح ك touriste ما نخليكش تروح. وعلاش؟ Parce que شهر موراها راك راح تعاود تدخل الجزائر وتدخل لي معاك المرض. نعم، هذه مفهومه. عادي. ولكن وشنو هي الفايده كي تغلق على واحد اللي راهو حاب يخرج، وكي تغلق على واحد اللي راهو حاب يدخل باش يدفن يماه ماتت؟ Et en plus de ça، toutes les compagnies aériennes راهم يدخلوا للجزائر à part Air Algérie اللي ما يستخدم. يعني انسان يخدم عقله، شوف le امر غريب يعني. شوف، les seuls اللي ماهمش يدخلوا للجزائر هما اللي عندهم الجنسية الجزائريه، que ce soit binationaux ولا trinationaux ولا، شوف، ولا عنده juste la nationalité تاع الجزائر. C'est les seuls اللي ما عندهمش ال droit يدخلوا للجزائر. C'est incroyable. خويا، الهنود راهم يدخلوا عادي، les Chinois راهم يدخلوا عادي. Les Chinois علاش يدخلوا؟ Parce que عندهم الوزير الخارجية ديالهم قوي بزاف، ومن يضرب يده على الطابله في الجزائر يدخل ويقولوا لنا les projets تاعي نكملهم والخدامه تاعي يدخلوا. Les seuls اللي ما عندهم، شوف، والله العظيم يا اخي هذه الحكاية راني نسويفي فيها presque 24 heures sur 24. روح ادخل في les commentaires تاع les pages اللي راهم دايرينهم على فتح الحدود. راه نعطيك exemple واحد برك، واحد المراة قالت لهم وليدي عنده 7 سنين مات لي في فرنسا، حبيت ندخل. اقسم بالله العلي العظيم، وهذو العواشير في رمضان اخي. مات لها 7 سنين؟ عنده 7 سنين. الله يرحمه، الله يرحمه. مات في الجزائر محمود؟ لا، مات في فرنسا وحبت تدخل الجزائر. قالت لهم، الله اعلم في فرنسا، الله اعلم، راني 90% sûr باللي في فرنسا. قالوا لها اذا حبيت لازم باش تدخليه تدفنيه في الجزائر يدخل وحده كما كامل المرحومين اللي ماتوا في الخارج. سبحان الله. تقدروش تسويفيو الموتى ديالكم باش تروحوا تدفنوهم، تخيل، impossible. قالت لهم يا ودي بصح وليدي والكبده ديالي. قالوا لها معليش، خلص عليه في ال congélateur، ومن الجزائر تفتح الحدود ديالها تدخلي تدفنيه في الجزائر. سبحان الله. C'est inhumain، c'est inhumain. هي على ال Air Algérie، la seule compagnie في le monde اللي ما تخليهاش تخدم وما تخليهاش تدخل للجزائر وما تخليش الشعب يخرج، soi-disant c'est une pandémie. يا اخي هذه يسموها pandémie، يعني وباء عالمي. هذا ماشي مشكل تاع الجزائر ولا في النظام تاع، هذا وباء عالمي. ايش الفايدة نتايا كي ما تخليش واحد عنده permis d'études يخرج؟ واش الفايدة وحده كي ما تخليهاش دير un regroupement familial؟ يعني حماقه وسذاجه، لازم نقولوها، il faut appeler un chat un chat. يعني حقيقة مرة كبيره. نعطيك مثال. Regroupement familial واش معناتها؟ معناتها راجل عنده الزوجة ديالو راهي في الخارج ولازم يروح لعندها. نعم، ولا العكس. باش يروح لعندها. وكل بلاد وعندها القوانين ديالها كيفاش تمد لك l'immigration. Bien sûr. يقول لك انا نمد لك visa touriste وكي تلحق تما نعطي لك la résidence. الجزائر يقول لك non، ما نعطيكش انايا l'autorisation باش تخرج parce que انت ما عندكش résidence. ولكن يا اخي البلاد هذيك هي اللي تحكم. انت اش المشكل ديالك انت؟ واش المشكل ديالك كي ما تخلينيش نخرج؟ اش المشكل ديالك انت كي ما تخلينيش نخرج؟ ندخل لك المرض. وحده تقول لك انايا، واحد يقول لك انايا مرتي راهي مثلا، ناخذ المثال بكندا، نقول لك انا في كندا كاين زوج، كاين permis travail fermé، معناتها تقدر تخدم في كاع القطاعات. كاين وكاين permis travail ouvert. هذا permis travail ouvert ما يقدروش يمدوه لك، impossible. يمدوه لك في حاله واحدة برك، اذا كان le conjoint ديالك راهو تما. يعني يقولوا لك عندك ال droit تروح عند ال conjoint ديالك، ولكن انت الا عندك ال droit تروح عند ال conjoint ديالك لازم لك تخدم، ما تبقاش عامين وانت قاعد في الدار. Bien sûr. تولي تخدم تحت الطابله وتولي هما ما يحبوش هاد الامور. فاهم؟ باش يفيتيو هاد الامور يمد لك un permis travail تطلع لعنده. يعني انت كي تغلق على واحد باش يروح عند مرته ولا كي تغلق على وحده باش تروح عند راجلها، واش الفايدة ديال شوف، من في الدين، ما احنا عندنا في الدين الاسلام ديالنا وحنا كمسلمين وانا صايمين في هذا رمضان. سمعتني؟ نعم. هل يدخل في العقل انك تفرق الراجل على الزوجة ديالو اكثر من عام؟ ما يدخلش في العقل، وما يدخلش في العقل انه يعني الحماية المدنية يقازيوهم في رمضان، يفطروهم يعني. حتى ولو كان ما كاش علاقة الزوج، محمود يوسفي، كل واحد من حقه يدخل الجزائر. إذا كان هو جزائري من حقه يدخل الجزائر sans justificatif، وكل واحد من حقه يخرج من الجزائر إذا عنده ارتباطات أخرى. Bon، تدخل الجزائر sans justificatif en ce moment، c'est compliqué un peu. Mais partir لا، من حقه كي نهضروا على الحقوق يعني بالطريقة المطلقه، مانيش نهضر على كوفيد 19 ولا، لانه باش تدخل justificatif عندك و présenter un test PCR négatif ويدير un confinement s'il le faut، من حقه يدخل في هذه الحاله. Oui, bien sûr, ça dans un d'autorisation. راك معنا محمود؟ حاجة برك. Oui. Oui، يعني معاكم. شوف يا اخي، هذه l'autorisation باش يدخل للجزائر. كيفاش؟ شوف، كاين المادة 49 تقول لك عنده الحق باش يدخل الجزائري ويخرج للجزائر، هذه عنده الجنسية الجزائريه. L'instauration de cette autorisation est en soi une injustice pour le citoyen algérien. ما تقدر ما اخي، ما عندكش l'autorisation باش تدخل للجزائر كما هذوك 15 الجزائري. تخيل 15 جزائري دخلوا حتى الجزائر في الطيارة تاع Air France ولحقوا حتى le territoire algérien. Ils ont été refoulés. ومن بعد عاودوا حاوزوهم، قالوا لهم Air France، قالوا لهم يا ودي هادشي مستحيل، هادو جزائريين ما نقدروش نديروا ال rapatriement. انا معاك، oui. ما تقدروش نديروا rapatriement من الجزائر باش ندوهم لفرنسا alors que هما عندهم الجنسية الجزائريه. نعم، امر غريب جدا يعني. الجنسية الجزائرية يا محمد، هذا كما نقولوا حنايا جدو جزائري، باباه جزائري، كيفاش تمنعوا انت باش يدخل للجزائر؟ واش هذه ملكية خاصة رجعت الجزائر؟ واش هذه ديالك يا اخي؟ حنا ما راناش contre الدوله، وهذه الدولة ديالنا، ومهما يخص كما يقولوا نتعلموا، حتى ولو ما يقدوهاش كما لازم الحال، ولكن بالك يتعلموا ويشوفوا الدول الخارج، الدول القويه. احنا on critique pas الدوله، on critique النظام، يعني الانظمه، والانظمة مديوره باش الناس تكريتيكيها يعني. يا اخي، parce que الدوله هذا الحراك هذايا راهو داير لهم كما نقولوا حنا قلقهم بزاف. ضغط كبير، ضغط كبير. احنا شوف الدوله، الشعب الجزائري راهو كاره من الحراك اكثر من الدولة اللي راهي كارهه منه. صح، والله غير صح. اذا بينا نحبسوه. كاينه منها. شوية ملاحة سيدي اسيدي، حنا ماشي ندومونديو نولوا نخلصوا من 25 في الشهر وطلع. حنا حبينا امور بسيطه، يعني واش الفايدة نتايا كحاكم تاعي؟ يعني انت اللي راك مسؤول عليا، ماشي انا راني مسؤول عليك. اش الفايدة نتايا من راك غالق لي؟ اه. راك غالق عليا في الجزائر وانا عندي permis d'études. وثاني يعني محمود، وش مقلقني يعني كي تشوف هكذا وزارة الداخليه، ويعني qui est chargée de cette mission de délivrer هاد le fameux sésame، يعني ما كان حتى واحد تعيط، ما كان حتى واحد تروح، ما كان حتى واحد. يعني منين راهم يخلصوا هذوما؟ كيفاش يعني؟ كيفاش؟ علاش؟ يحكوا يا ودي، انا يحكوا لي في القنصليات تعيط لهم ما يريبوندي ولا. ايه، والدراهم يعني والشهريه داخله، يعني هذا هو المشكل. انا هذا هو الشيء يقلقني parce que انا في ازمة اقتصاديه. شغل عدوه، حاطين الشعب هذا شغل يا خويا ما راناش عديانكم. وما كان حتى الشعب، اسمعني مليحه، ما كان حتى شعب في اي دولة في العالم يحب يتبع ال politique. كاع الناس حب، انا نقول لك خطي راسي انا. C'est vrai. برك. C'est vrai. انا اعطيني برك الحقوق تاعي. ماشي زعما مانيش نقول يا سبحان الله من يلحق le journaliste يدير مظاهره باش يخلوه يبيبليي ويخلوه يخدم. هذا ماشي باش يمد رايه الخاص، يعني باش يروح يجيب حاجة صرات في بلاصة يروح يبيبليها، ها خدمته، sinon ما يخدمش على روحه، يبيبلي un article يربح عليه دراهم. الحق journal، حنا ما رانيش contre الدولة وما رانيش contre النظام، peu importe qu'il soit مليح ولا ما يكونش مليح. حنا ما رانيش contre هذا الشيء. حنا الشيء اللي رانا contre، علاش انت راك تصعب لي في الظروف المعيشة تاعي؟ واش حنا درناك حاكم علينا باش تزيد تصعب لنا الحياه؟ اسيدي ما تقودناش. يعني صح. تحكمناش، ما تحكمناش، خليها هكذا، ما تحكمناش هكذا. Parce que علاش تخليها هكذايا؟ خاطرك حتى الغابة ورجعت منظمة علينا. Bah oui, c'est ça en fait. انا ce que je dis, c'est que لو كان نديرو exprès الدجاج il est mieux géré que علينا. يقول دير في الحراك ونرفدك وندير لك قضيه. يا اخي، وعلاش انت عم بالك انا بالجمعة العشية la seule journée اللي ما نخدمش في النهار، ماذا بيا نروح للطريق تضربني الشميسه؟ ماذا بيا نريح في الدار، نريح مع ولادي، نريح مع الزوجة ديالي، الله الله نريح. ماذا بيا نروح ندير الحراك، ولكن العود تاع الناس هو اللي خلانا نلحقوا لهذا الشيء. Merci beaucoup محمود، يعطيك يعطيك الصحه. الصحة محمود يوسفي. الله ينوركم، تعيشوا ونشكركم على التقاسم. لا شكرا على واجب. 07 70 77 66 98. Même si on faisait exprès, on pourrait peut-être pas faire la même chose que ce que vit aujourd'hui l'Algérie. C'est terrible. ولا يعني voilà, c'est vraiment terrible ce que vit l'Algérie. J'ai pas envie de dire plus que ça. نظن لحقنا لنهاية عدد اليوم. Merci اميره. 4:57. بما انك عطيت رقم الهاتف، ما على باليش نقدروا نستقبلوا اتصال اخير ولا لا. الفريق التقني، نستقبلوا اخر كاين اتصال لعدد اليوم قبل ما ننهيو عدد اليوم، بما انه قعدوا لنا دقائق صغيره. On est de retour sur le plateau de Radio 1 pour le dernier appel téléphonique. J'ai un retour. C'est bon. We are in. On est de retour sur le plateau de Radio M avec Yassine au bout du fil. من تيزي وزو. Azul, comment ça va? اهلا ياسين. راكم ça va شويه؟ والله ça va، الحمد لله. الحمد لله. كيف واش راك انت ياسين؟ Je pense غلبك شويه اليوم. نعم، الله يا خو، واش نقول لك، رمضان منا، المشاكل تاع الجزائر منا. رمضان منا والدوله منا. اي والله، رمضان منا والدوله منا. Oui، كيفاش راهي تيزي وزو؟ كيفاش راهي الامور في تيزي وزو، الحاله، comment il fait? واش نقول لك يا خويا، راني في Alger، راني خدام في Alger، والله عندي 15 jours ما طلعش تيزي وزو. D'accord، وش راك شايف انت في Alger؟ Est-ce que راك تخرج شويه؟ Est-ce que خرجت اليوم؟ لا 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 لا، راني خدام في الليل. D'accord, bon courage. Donc في النهار تخبى. الله يسلمك خويا. Vampire, comme un vampire. المهم خويا، واش نقول لك، جيت باش الاخر نفوت parce que la page تاعكم يا خو، نقول لكم ما شاء الله، كل يوم راني نتبع في la page تاعكم، مليحه، bien, les sujets forts. يعطيك الصحة ياسين. Sujets vraiment, ça veut dire يا خو quelque part c'est une liberté. Ça veut dire s'il y avait quelqu'un حاب يقول حاجه ولا ما على باليش، يدير la page تاعكم يقول. C'est ça, c'est aussi simple que ça. Venez à Radio M, l'espace de la grande liberté d'expression. المهم، واش حاب نقول لك؟ Oui. حاب نفوت message تاعي للدوله هذه اللي حكمتنا. Oui, تفضل. على les frontières، يا الدوله، يا تبون، يا ما على باليش شكون اللي شد les frontières، يا tellement راني out كاع والله. يا خو، والله رانا واحد عنده، خلي les personnes يروحوا، واحد يروح يقرا، واحد عنده مرته، واحد عنده ولاده، واحد عنده فاميلته، خليهم يدخلوا، خلينا نخرجوا، حلوا les frontières يا، فهمتني؟ فهمتك، oui، فهمتك complètement. حلوا les frontières les يحلوا، ياسين راك معايا، يحلوا les frontières ولا يخلوا هاد les exceptions, un couloir كيما نقولوا، باش يخلوا الجزائريين يخرجوا ولا يدخلوا avec un protocole؟ يحلوا définitivement، يدخلوا ويخرجوا، تولي كيما بكري. شوفي مدام، كاين عباد عندهم فاميليا تاعهم هنا وراهم عارقين في فرنسا، في ايطاليا، في الالمان، في، فهمتني؟ Donc لازم يدخلوا يشوفوا والديهم، يشوفوا عائلات تاعهم، يشوفوا إيه. ثاني كما اللي راهم ساكنين هنا، اللي راهم هنا في الجزائر، ثاني لازم يروحوا، واحد عنده فيزا تاع قرايه، واحد عنده فيزا تاع travail، واحد عنده فيزا تاع يا visa médicale، يكون واحد مريض visa médicale ما يخرج، ماشي حاله هذه ولا لا؟ صح يعني. بصح كي يحلوا les frontières ياسين، على بالك كي يحلوا les frontières يولي يعني حتى les touristes عندهم الحق يدخلوا بصفه عاديه. ماكش خايف من كورونا؟ ماكش خايف من تازم الامر؟ ما راحش يحلوا les frontières يا ودي. هادو ما اللي عندهم يعني ما رايحين مش ما يولوش، ما خلاهمش يروحوا، اللي داخلين يدفنوا ماليهم ما خلاهمش يروحوا. Donc il faut pas parler de quelque chose qui va pas arriver. ياسين حايب برك un couloir، انت حايب يعني تفتح complètement، mais ça n'arrivera pas ياسين. Mais من نفهمك dans le sens وين voilà، هادو اللي لا ما رايحين ما يولوش، خلوهم يروحوا يعيش حياتهم، علاش راكم شايدينهم لهنا؟ Mais اسمح لي خويا، mais bon يكون واحد عنده عام ولا اكثر ما شافش والديه هنا ولا إيه، ما يقدرش يجي، ما يقدرش يدخل. C'est vrai. كيفاش يدير؟ واحد ما شفت la vidéo dernière fois، والله على بالك ça me fait vraiment très très mal au cœur، والله العظيم. شفت في واحد la page في الفيسبوك، واحد مسكين بعثت له شغل يماه قرعه تاع زيت زيتون تاع القبايل. بعثت له شغل لفرنسا. ومن بعد avec même pas واحد 10 jours هكذاك مات. الله يرحمه، الله يرحمه. قال voilà، شغل قرعه تاع الزيت هذه impossible نطيشها حتى وين نموت، شغل même si خلاص الزيت اللي كان داخلها، بصح هذه القرعة هذه نخليها على parce que ماتت يماه وما جاش، ما قدرش même pas يجي يشوفها. كاين بزاف هاد الحالات ياسين، كاين بزاف اللي يفقدوا. بزاف، اسمح لي برك parce que je connais pas bien parler, ça veut dire je connais pas bien exprimer en arabe. Vous pouvez vous exprimer en français, il n'y a pas de souci, Yassine. Eh, mais vraiment, il y avait des problèmes, vraiment, c'est énorme. والله واحد il va perdre quelqu'un في la famille تاعو، il va perdre quelqu'un très cher ولا. Non, il s'est passé يعني, des choses incroyables, des choses يعني, tellement tristes que العقل ما يقدرش même pas imaginer هم، mais صراو وصراو الجزائريين والجزائريين، الجزائريين اللي هنا ولا راهم يعني على برا، et voilà, c'est la faute à ce gouvernement actuel, moi je le dis ouvertement. نقول لك، اسمح لي برك، واحد والدماء تاع enfin bref, laisse tomber. يخسر شحال دراهم ودير visa d'études ولا ما على باليش كتبار كندا ولا فرنسا ولا كيمدوا له فيزا، ومن بعد لازم له رخصه هذه، l'autorisation هذه هكذا. اه، ويخلص la première، كاين اللي يخلصوا déjà une première tranche، خلصوا 60 مليون. demande تاع l'autorisation هذه دير لك refus automatique، refus automatique، ما كاش هذيك زعما ما كاش. درنا oui, on a fait un numéro spécial sur ça. Yassine, Yassine, on doit finir l'appel. يعطيك الصحة، ميرسي المشاركة تاعك وميرسي على l'avis تاعك. صح فطورك، وان شاء الله نعاودوا نلقاوك في مناسبة أخرى. 07 70 77 66 98, c'était le numéro à travers lequel vous nous avez contacté et à travers lequel vous allez pouvoir nous contacter une autre fois. Merci beaucoup، يعطيكم الصحة، merci أميرة. يعطيكم الصحة على المشاركة، كل واحد اتصل بنا، كل واحد شارك معنا في عدد اليوم. J'espère كنا خفاف عليكم. On espère vous revoir une autre fois bientôt dans 2 jours. Merci à l'équipe technique، يعطيكم الصحة على votre contribution très appréciée.